ولا شيء، أنا كنت لاجئ بالأردن، طلعت منها لاجئ على تركيا. بنت الأصلية ما حد خدامك. شوف يا كل الجو نزلت من السما. أنا عم شوف الطاقة الحلوة، عم شوف الجمهور اللطيف، يعني إن شاء الله هيك نحن نزيد من ال vibe الحلو اللي موجود هون، لأنه حلو الفرح وحلو الناس تفرح وتنبسط. The Voice Kids يعني تجربة حلوة، مهمة بحياتي، محورية ومسؤولية بنفس الوقت، وإن شاء الله بنكون قدها يا رب. ولا شيء، أنا كنت لاجئ بالأردن، طلعت منها لاجئ على تركيا، وسبحان الله سائبت الظروف إني أنا أصور The Voice Kids كأصغر مدرب بالتاريخ بالأردن، فحسيت إنه لحظة هيك فيها شوية مشاعر وعواطف بالنسبة لي، وشاركتها مع الجمهور.